سلام من الله عليكم متابعي قناة معلومة تهمك. اشترك في القناة وفعل رمز الجرس ليصلك كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله. فوائد صحية عديدة لتناول مشروب القرفة ربما لم تعرفها من قبل. تعتبر القرفة من أكثر المشروبات العشبية المميزة والتي تحتوي على عناصر صحية متنوعة. يتم صناعة القرفة من اللحاء الداخلية للشجرة ومن ثم يتم لفها وتجفف لتصبح أعواد القرفة المعروفة. ويحتوي شراب القرفة على الكثير من المركبات الصحية والتي تساعد على فقدان الوزن وتخفيف التقلصات. وفيما يلي أبرز الفوائد الصحية التي نحصل عليها من تناول القرفة. فوائد تناول مشروب القرفة قبل النوم. تحتوي القرفة على العديد من المركبات المضادة للأكسدة والتي تعد من أفضل المركبات التي تساعد في الحفاظ على الصحة بعيدا عن الكثير من الأمراض المزمنة والتي تتمثل في السكرية وأيضا أمراض القلب. طبقا للعديد من الأبحاث والدراسات تحتوي القرفة على مضادات تقلل من الالتهابات، وذلك لأنها تستطيع مقاومة الأمراض الجذرية والتي تعتبر الالتهابات جزءا منها. بعد عدة اختبارات على العديد من الأعشاب تم إثبات أن القرفة تقلل من ضغط الدم المرتفع، كما تقلل من الدهون والكوليسترول الضار، وتزيد من مستويات الكوليسترول المفيدة للجسم والتي تحسن تلقائيا صحة القلب. تحتوي القرفة على مركبات الكومارين الطبيعية والتي تقلل من توسع الأوعية الدموية، ولكن يرجى التعامل بحذر في تلك الحالة لأن زيادة الكومارين الطبيعية قد يحد من عمل وظائف الكبد. يتشابه هذا النوع من التوابل مع الأنسولين، لذلك نجد أن القرفة تقلل من مستويات السكر في الدم، وذلك أيضا عن طريق خفض الأنسولين وبالتالي زيادة فاعليته، كما تقضي على الكربوهيدرات في الأمعاء. والجدير بالذكر أن القرفة تستخدم كثيرا في المحافظة على الوزن أو إنقاصه، وذلك من خلال القضاء على الكربوهيدرات والدهون في المعدة. يرجى التعامل مع تلك التوابل بحذر لأنها تحتوي على عنصر الكومارين الذي قد يؤدي شرب كميات كبيرة منه إلى حدوث مشاكل في الكبد، لذلك ينصح تناوله بكميات محددة أسبوعيا. من أهم الفوائد الصحية العظيمة لتناول مشروب القرفة قبل النوم. تساعد القرفة مع الحليب في الحصول على نوم هادئ، خاصة إذا لم تستطيع النوم بسهولة، فتلك الوصفة تساعد على الاسترخاء وإزالة التوتر من العضلات. تساعد القرفة في التخلص من رائحة الفم الكريهة، وذلك لأنها تحتوي على مضادات الفطريات تقتل البكتيريا الضارة في الفم. يخفف من البرد والسعال، وذلك لأنها تحتوي على مضادات أكسدة تقوي مناعتك وتقلل من السعال والبرد تدريجيا. يستخدم خليط الحليب مع القرفة كمسكن للألم طبيعيا. تعتبر من أهم خصائص القرفة العلاجية، فكوب من القرفة قبل النوم يعمل على استرخاء العضلات ويحقق الراحة الفورية نتيجة التخلص من الضغط. وتحارب القرفة أيضا العدوى البكتيرية وأيضا الالتهابات. تحتوي القرفة على عناصر تقلل من خطر الإصابة بالكثير من أمراض القلب، وذلك لأنها تحتوي على مضادات الكوليسترول، الدهون الثلاثية، وأيضا ضغط الدم، والتي تعتبر من أهم العوامل المسببة لأمراض القلب. تبين أن تناول كوب من القرفة قبل النوم يؤثر إيجابيا على مرضى السكرية من النوعين الأول والثاني. تحمي القرفة من الأمراض الدماغية والعصبية، وذلك لأنها تحتوي على مركبات تشبه في تركيبها المركبات الدماغية، لذلك تستخدم لمحاربة الزهايمر. أيضا تعتبر أيضا القرفة من أفضل المواد التي تساعد في الحد من الشيخوخة وتحمي الجلد من حب الشباب. في النهاية، لو أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل رمز الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله.